يا ربي رانا تعبنا تعبنا ومتنا. ما كالبنيت اللي عندهم اللشلوشة في الجريجم، اللي لسانهم فيها infection، اللي ما ينجموش يحكيو. الو كيف تعملوا؟ كيفاه لسانك تعملوا باش تحكي كيكا؟ كيف تخرج الصوت هذاك؟ ماهوش تشاقنيس، إعاقة في النطق. معلمك وانت صغيرة ما قالكش اسمها A B جيم هكا، A B جيم، قالكش اسمها A B جيم. كيف تعملوا الصوت؟ كيف تعملوا لسانك؟ كيف تعملوا؟ كل كلمة تنقص منها 4 حروف باش نقولوا شقنوسة. ليه يا مان؟ ليه؟ جيب الردين. نحس بخواطرك دايرة، جيب في الردين. الله الله، ذيك كيف تعمل لها باش تخرج؟ مين تخرج؟ من معدتك؟ من ظهرك؟ منين؟